قام يكسر. والله ما ادري. ها ما ادري. اللي تريد اخذه ما اريد. ها؟ لا ويانا عمو، ويانا هو. لا ما يتعارك، لا ويانا احنا ندير عليه. ويانا اللي ابسطك والله. انا اسف انا اسف. يقول لك يلا. الله كابتن شلونك؟ ما اعرفه. واو. انا لاعب؟ لا لا بحبه. ها؟ لا لا بحبه. وين لاعب انا؟ ها. وين اللاعب؟ ها؟ لا ابو شو اسمه؟ ابن عمي. لا سوري يا سوري ابن عمي. الحمد لله. offside يقول. دير بالكم السيارة معودين. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. وما اريد اشوفك هنا. اخذ روح يلا تعال روح اشتري في روح اشتروا في شيء اخذوه من اشتروا روح اشتري لكم شيء يلا الفندق. يلا شباب حبيبي دير بالكم على نفسك. حذاء بقى حذاء. ها؟ بقى حذاء عادي يلا. هو بقى حذاء بابا. بس والله انت خوش لاعب ترى. ها؟ طلعت خوش لاعب. ما العب انا. وين شاب بالي؟ قلت لك زبال هذا مو اللي اجى علي هسه. هذا ابن عمك خوش لاعب ترى. ها؟ هذا ابن عمك. اي شو اسمه امير؟ مو قلت لك انا زبال ترى. هذا الزبال اللي اجى علي. شوف شوف عرفني. قلت لك عرفني. كنت اشتغل وياه انا صغير. شايف انت معود. كنت اشتغل معاه وانا صغير. عشان هيك عرفني. اقول ليش؟ كنا اصدقاء احنا صغار، صار 10 سنين ما شايفه.